تخيل لو كان بإمكانك تناول نفس الأطعمة التي تحبها بما فيها الحلويات والنشويات، ولكن مع حماية جسدك من زيادة الوزن، الالتهابات، وحتى خطر السكري. السر ببساطة ليس في ماذا تأكل، بل في الترتيب الذي تأكل به. اليوم سنغوص في واحد من أكثر الكتب مبيعاً وتأثيراً في العالم حالياً، خلاصة ملكة الجلوكوز للعالمة جيسي إنشاوسبي. هذا الكتاب لا يقدم حمية غذائية، بل يقدم بروتوكولاً بيولوجياً ذكياً للسيطرة على وحش الجلوكوز الصامت داخل دمك. في هذا الفيديو سأكشف لك 4 حيل علمية بسيطة جداً إذا طبقتها ستلاحظ اختفاء الرغبة المفاجئة في الأكل أو cravings، وسترتفع طاقتك للمضاعف، وستبدأ بشرتك في التوهج، وكل ذلك دون حرمان. جهزوا مفكراتكم، لأن ما ستسمعونه اليوم هو المفتاح المفقود في رحلة تشافيكم. الفصل الأول: وحش الجلوكوز الصامت. لماذا تشعر بالتعب المستمر؟ في هذا الفصل نضع اليد على الجرح. أغلبنا يعيش حياته وهو يظن أن الخمول بعد الأكل، أو الرغبة الملحة في تناول السكريات عند العصر، أو حتى تقلبات المزاج المفاجئة هي أمور طبيعية أو نتيجة لضغوط الحياة. لكن الحقيقة التي تكشفها لنا جيسي إنشاوسبي هي أن هذه الأعراض هي صرخات استغاثة من خلايانا بسبب ما تسميه طفرات الجلوكوز جلوكوز سبايكس. ما هو الجلوكوز وماذا يفعل بنا؟ الجلوكوز هو الوقود الأساسي لكل خلية في جسمك، تماماً كالبنزين للسيارة. لكن المشكلة ليست في الوقود، بل في الكمية والسرعة التي يصل بها إلى محرك الخلية. عندما نتناول وجبة غنية بالنشويات أو السكريات مثل الخبز الأبيض، الأرز أو الحلويات على معدة فارغة، يرتفع مستوى السكر في الدم بسرعة هائلة، وهو ما نسميه الطفرة. الصدمة البيولوجية. ماذا يحدث في الداخل؟ عندما يحدث هذا الارتفاع المفاجئ، تدخل خلايانا في حالة ذعر. الميتوكوندريا، مصانع الطاقة في خلاياك، تصبح غارقة في الجلوكوز، ومثل محرك السيارة الذي تحاول تزويده بوقود أكثر من طاقته، تبدأ في إطلاق جذور حرة free radicals ضارة. هذه الجذور تسبب ما يعرف بالإجهاد التأكسدي، وهو المسؤول الأول عن التهابات الجسم، تسارع الشيخوخة، وضعف المناعة. ولكي يحميك جسمك من هذا تسمم السكر المؤقت، يفرز البنكرياس كميات ضخمة من الأنسولين لتخزين هذا السكر الفائض في الكبد والعضلات، وما يتبقى يتحول مباشرة إلى دهين مخزنة حول الخصر والأعضاء الداخلية. دورة المعاناة اليومية. المشكلة الأكبر هي ما يحدث بعد الطفرة. عندما يتدخل الأنسولين بقوة، ينخفض السكر في دمك بسرعة حادة كراش، وهنا تشعر بالخمول المفاجئ، ضبابية الدماغ، وفقدان التركيز. وفي هذه اللحظة تحديداً يرسل دماغك إشارة استغاثة: أنا بحاجة لسكر الآن. فتبحث عن قطعة حلوى أو كوب قهوة بسكر لتبدأ طفرة جديدة وهبوطاً جديداً. أنت تعيش في أفعوانية رولر كوستر من السكر تدمر أعصابك وهرموناتك طوال اليوم. هنا تكمن الرسالة الجوهرية التي أريدك أن تعيها جيداً. هذه الطفرات في سكر الدم ليست مجرد أرقام تقنية في مختبر للتحاليل، بل هي المهندس الخفي الذي يشكل واقعك الصحي والجمالي. خلف كل نوبة قلق مفاجئة، خلف ذلك الأرق الذي يسرق نومك، خلف حب الشباب العنيد، وحتى خلف اضطرابات الهرمونات التي حيرت الأطباء، يختبئ وحش الجلوكوز الصامت. في قناتنا نحن لا نؤمن بالحروب الخاسرة مع الطعام، لذا لن نخبرك اليوم أن السكر عدو يجب استئصاله، بل سنعلمك كيف تصبح أنت القائد. السر لا يكمن في الحرمان، بل في فن تسطيح المنحنيات flatten the curves.
نحن هنا لنتعلم كيف نستمتع بلذة الطعام مع الحفاظ على خلايانا من الاحتراق، لنضمن أن طاقتنا تظل في ذروتها وشبابنا يدوم طويلا. أنت لا تغير نظامك الغذائي، أنت تعيد برمجة كيمياء جسدك لتعمل لصالحك وليس ضدك. ولكن كيف يمكننا فعل ذلك عملياً؟ ماذا لو أخبرتك أن هناك درعاً واقياً طبيعياً إذا وضعته في مقدمة وجبتك سيعمل كفلتر ذكي يمنع السكر من غزو دمك بسرعة؟ في الفصل القادم سنكشف عن القاعدة الذهبية التي قلبت موازين التغذية في العالم، وهي ترتيب الأكل. سأعلمك لماذا ترتيب ما تضعه في فمك قد يكون أهم من كمية الأكل نفسها، وكيف يمكن لحيلة الألياف أولاً أن تكون أقوى من أي دواء في ضبط مستويات الأنسولين لديك. استعدوا، فالفصل القادم هو بداية الثورة العملية. الفصل الثاني: القاعدة الذهبية، العلم السحري لترتيب الأكل. الألياف أولاً. في هذا الفصل ننتقل من لماذا إلى كيف. إذا كان الفصل الأول قد كشف لنا خطورة طفرات السكر، فإن الفصل الثاني يقدم لنا الحل العبقري الذي اكتشفته جيسي إنشاوسبي من خلال آلاف التجارب على أجهزة قياس الجلوكوز اللحظية. هذا الحل يتلخص في قاعدة واحدة بسيطة، لكنها تغير كيمياء الهضم بالكامل: الترتيب هو كل شيء. الاكتشاف المذهل: أثبتت الأبحاث العلمية أنه إذا تناولت نفس مكونات الوجبة، مثلاً دجاج، أرز وسلطة، بترتيبات مختلفة، فإن تأثيرها على سكر دمك سيختلف بنسبة تصل إلى 75%. تخيل، نفس السعرات الحرارية، نفس الطعام، لكن ترتيباً واحداً يجعلك تخزن دهوناً وترهق بنكرياسك، وترتيباً آخر يبقيك رشيقاً ونشيطاً. الترتيب العلمي الصحيح للوجبة هو: الألياف أولاً، الخضروات، البروتينات والدهون ثانياً، اللحوم، البيض، الأجبان، المكسرات، النشويات والسكريات أخيراً، الخبز، الأرز، البطاطس، الفواكه. لماذا ينجح هذا الترتيب؟ تخيل أن معدتك هي مدخل لأنبوب طويل، الأمعاء الدقيقة. إذا بدأت بالنشويات، الخبز أو الأرز، فإنها تتحول بسرعة إلى سكر وتمر عبر جدار الأمعاء إلى الدم في دقائق، مما يسبب الطفرة التي حذرنا منها. لكن عندما تبدأ بالألياف، صحن سلطة خضراء مثلاً، يحدث شيء سحري. الألياف لا تهضم بسرعة، بل تذهب لتبطين جدار الأمعاء الدقيقة وتصنع ما يشبه الشبكة أو المصفاة مش. هذه الشبكة تعمل كحاجز يبطئ من سرعة امتصاص أي سكر يأتي بعدها. وعندما تتبع الألياف بالبروتينات والدهون، فإنك تزيد من سماكة هذا الحاجز وتبطئ تفريغ المعدة أكثر. وعندما تصل النشويات في النهاية، تجد المصفاة جاهزة، فتمر ببطء شديد إلى الدم، وبدلاً من أن تحصل على طفرة حادة سبايك، تحصل على منحنى مسطح ولطيف فلات كيرف. بصمتنا في جوهر الكتب الصوتية التي نريد ترسيخها في ذهنك هي أنك لست مضطراً لوداع الأرز أو الخبز، بل كل ما عليك فعله هو تأخير دخولهما للحفلة. هذه الحيلة البسيطة هي التي ستمنع عنك غيبوبة الأكل المزعجة، وتجعل تركيزك ثابتاً كالحديد طوال ساعات النهار، لأنك ببساطة تعلمت كيف تروض وحش الجلوكوز بذكاء الترتيب، لا بقوة الحرمان. ولكن ماذا لو وجدت نفسك أمام وجبة لا تملك رفاهية ترتيبها، أو غلبك الشوق لقطعة حلوى في منتصف اليوم؟ هل هناك حيلة طوارئ يمكنها إنقاذ الموقف في ثوان معدودة؟ في الفصل القادم سنتحدث عن السائل السحري الذي تصفه الكاتبة بأنه أقوى من المحركات. ملعقة واحدة منه قبل الوجبة كفيلة بتعطيل وحش السكر،
وحماية خلاياك من الاحتراق. استعدوا لسر درع الخل. الفصل الثالث: الدرع الواقي، كيمياء الخل وسر تعطيل وحش السكر. بعد أن تعلمنا في الفصل السابق كيف نرتب طابور الغذاء ليدخل أجسادنا بسلام، نصل الآن إلى واحدة من أكثر الحقائق إثارة للجدل والدهشة في كتاب ملكة الجلوكوز. ماذا لو قلت لك إن هناك سائلاً بسيطاً موجوداً في ركن منسي بمطبخك يمتلك القدرة البيولوجية على تغيير مسار الطاقة في جسمك في غضون دقائق؟ نحن نتحدث عن الخل، ولكن ليس كإضافة للنكهة، بل كبروتوكول طبي. أثبتت الدراسات اللحظية أنه يمتلك مفعولاً يكاد يقترب من مفعول بعض الأدوية المنظمة للسكر دون أي آثار جانبية. توضح الكاتبة جيسي إنشاوسبي أن تناول ملعقة كبيرة واحدة من الخل مخففة في كوب كبير من الماء قبل الوجبة ب10 إلى 20 دقيقة هو بمثابة إرسال فرقة طوارئ لتجهيز دمك لاستقبال النشويات. العلم هنا لا يتحدث عن سحر، بل عن كيمياء حيوية دقيقة. فالمكون السحري هنا هو حمض الأسيتيك. هذا الحمض يقوم بمهمتين انتحاريتين لصالحك. الأولى هي تعطيل مؤقت لإنزيم الأميلاز في لعابك وأمعائك، وهو الإنزيم المسؤول عن تكسير النشا وتحويله إلى سكر بسرعة البرق. عندما يتباطأ هذا الإنزيم، يتحول الأرز أو الخبز الذي ستأكله إلى سكر يتدفق ببطء شديد، مما يحمي بنكرياسك من صدمة الإنسولين. أما المهمة الثانية فهي إرسال إشارة لاسلكية فورية لعضلاتك لتكون في حالة استنفار، مما يحفزها على امتصاص الجلوكوز من الدم فور وصوله وتحويله إلى طاقة مخزنة جلايكوجين بدلاً من تركه يسبح في الدم مسبباً للالتهابات والشيخوخة المبكرة أو التحول لدهون عنيدة حول الخصر. بصمتنا في جوهر الكتب الصوتية هنا هي دعوتك للنظر إلى الخل كدرع واق لخلاياك، فهو يقلل من طفرة الجلوكوز بنسبة تصل إلى 30%، ومن ارتفاع الإنسولين بنسبة 20%. لكن ولأننا نهتم بالجانب العملي، فالبروتوكول الصحيح هو استخدام ملعقة كبيرة من خل التفاح العضوي في كوب ماء بارد أو فاتر، وشربه باستخدام ماصة لحماية مينا الأسنان من الحموضة. هذه الحيلة هي المنقذ في العزائم والمناسبات، حيث لا تملك السيطرة الكاملة على ترتيب الأكل. إنها الوسيلة التي تضمن لك أن تستمتع بوجبتك دون أن تدفع ثمنها خمولاً قاتلاً أو ضبابية في الدماغ بعد الأكل. أنت الآن لا تكتفي بوضع الألياف كحاجز، بل تضع الخل كمبرمج ذكي لعملية الهضم بأكملها، لتخرج من الوجبة وأنت في قمة نشاطك، وكأنك لم تتناول غراماً واحداً من النشويات. لكن هل سألت نفسك يوماً لماذا تنجح كل هذه الحيل طوال اليوم ثم تجد نفسك تنهار تماماً أمام السكر في المساء؟ أو لماذا تبدأ يومك بنشاط ثم تسقط في فخ الجوع بعد ساعتين فقط من الإفطار؟ السر يكمن في الخديعة الكبرى التي نرتكبها جميعاً فور استيقاظنا من النوم. في الفصل القادم سنفكك شفرة وجبة الإفطار. سأكشف لك لماذا الإفطار التقليدي الحلو هو أكبر عدو لتركيزك، وكيف يمكن للإفطار المالح أن يكون هو المفتاح السحري لضبط مزاجك وحرق دهونك طوال 24 ساعة القادمة. استعدوا، فما سنقوله في الفصل القادم سيغير صباحاتكم للأبد. الفصل الرابع: وجبة الإفطار. هل تبدأ يومك بانفجار أم باستقرار؟ في هذا الفصل تضعنا جيسي إنشاوسبي أمام حقيقة طبية صادمة. الوجبة التي تتناولها فور استيقاظك هي التي تحدد مسار كيمياء جسدك ل24 ساعة قادمة. أغلبنا نشأ على فكرة أن الإفطار المثالي يجب أن يكون حلواً أو غنياً بالنشويات، مثل حبوب الإفطار
الخبز مع المربى، الكرواسون، أو حتى كوب عصير البرتقال الذي نظنه صحياً. لكن العلم يخبرنا أن هذا هو أسوأ ما يمكنك فعله بجهازك الهضمي. عندما تفطر على السكريات، أنت تحدث انفجار جلوكوز هائل في دمك، بينما لا يزال جسدك في حالة استرخاء، وهذا الانفجار يضعك فوراً في أفعوانية السكر، حيث يرتفع السكر بجنون يتبعه هبوط حاد قبل الغداء، مما يجعلك تشعر بالجوع، التوتر، والرغبة القاتلة في تناول السكريات طوال اليوم. الحل السحري والبسيط الذي يقدمه هذا الفصل هو الانتقال إلى الإفطار المالح Savory Breakfast. القاعدة هنا هي أن يكون إفطارك مبنياً على البروتين، الدهون الصحية، والألياف، مع تقليل النشويات قدر الإمكان. عندما تبدأ يومك بالبيض، الأفوكادو، الأجبان، أو حتى بقايا وجبة غداء بروتينية، أنت تمنح جسدك طاقة مستقرة وهادئة. هذا الاستقرار يعني أن هرمونات الجوع مثل الغريلين ستظل تحت السيطرة، ولن تجد نفسك تبحث عن سناك غير صحي عند 10 صباحاً. بصمتنا في جوهر الكتب الصوتية هي توضيح أن الإفطار المالح ليس مجرد وجبة، بل هو ريموت كنترول لمزاجك وقدرتك على التركيز. فالأشخاص الذين يغيرون إفطارهم يلاحظون اختفاء الصداع الصباحي وتحسناً مذهلاً في قدراتهم الذهنية، لأن أدمغتهم لم تعد تعاني من تذبذبات السكر الحادة. ولكن ماذا لو سقطت في المحظور وتناولت وجبة غنية بالسكريات والنشويات دون ترتيب أو خل؟ هل انتهى الأمر وبدأ جسدك في تخزين الدهون والالتهابات؟ ليس بالضرورة. في الفصل القادم سنكشف عن خدعة الحركة. سأعلمك كيف تستخدم عضلاتك كإسفنجة ذكية تمتص السكر الفائض من دمك في دقائق معدودة بعد الأكل. سنكتشف معاً لماذا ال10 دقائق التي تلي وجبتك هي الأهم في حياتك الصحية. استعدوا لسر الكساء الأخضر والتحرك الذكي. الفصل الخامس: إسفنجة العضلات. سر ال10 دقائق التي تلي الوجبة. نصل الآن إلى واحد من أكثر الفصول حيوية في كتاب منهج ملكة الجلوكوز، وهو الفصل الذي يمنحك القوة المطلقة للتحكم في مصير السكر داخل دمك، حتى بعد أن تكون قد انتهيت بالفعل من تناول طعامك. إذا كان الخل هو الدرع الاستباقي والترتيب هو المنظم، فإن الحركة بعد الأكل هي المكنسة البيولوجية التي تنظف مجرى دمك من أي فائض قد يسبب لك الضرر. تخيل معي هذا المشهد: بمجرد أن تنتهي من لقمة أخيرة من طبق غني بالنشويات، يبدأ الجلوكوز بالتدفق في عروقك، وهنا يقف جسدك أمام خيارين: إما أن يترك هذا السكر يسبح بحرية مسبباً التهابات وتخزيناً للدهون، أو أن يجد مكاناً يحترق فيه فوراً. وهنا يأتي دور العضلات الهيكلية. توضح الكاتبة جيسي إنشاوسبي بعمق علمي مبسط أن عضلاتنا هي أكبر مستهلك للجلوكوز في الجسم. في كل مرة تنقبض فيها عضلة فإنها تحتاج إلى طاقة، والمصدر الأسرع والأفضل لهذه الطاقة هو الجلوكوز الموجود في الدم. الحيلة العبقرية التي نكشفها لك اليوم هي نافذة 90 دقيقة. فمنذ اللحظة التي تبدأ فيها الأكل وحتى 1.5 ساعة بعد الوجبة تكون طفرة السكر في ذروتها. إذا قمت بتحريك عضلاتك خلال هذه النافذة لمدة 10 دقائق فقط، فإنك تفتح الأبواب المغلقة في خلاياك وتسمح للجلوكوز بالدخول ليحرق كوقود، بدلاً من أن يضطر البنكرياس لإفراز كميات هائلة من الإنسولين لتخزينه كشحوم ودهون. أنت هنا لا تمارس الرياضة بالمعنى التقليدي المرهق، بل أنت تقوم بعملية تطهير بيولوجي لمجرى الدم. وهنا يكمن الجوهر الحقيقي الذي نبحث عنه دائما في رحلتنا مع الكتب، تلك الحقيقة التي تبسط لنا تعقيدات العلم لتجعلها أداة في يد الجميع. فهذه الحركة التي نتحدث عنها
لا تتطلب اشتراكاً في ناد رياضي ولا ملابس خاصة ولا حتى وقتاً مستقطعاً من يومك المزدحم. إن الدراسات التي يستند إليها هذا المنهج تظهر نتائج مذهلة من أبسط الأفعال اليومية: مشية سريعة في أرجاء المنزل، تنظيف المطبخ بحيوية بعد الوجبة، أو حتى تمارين بسيطة وأنت جالس خلف مكتبك، مثل رفع ربلة الساق calf raises. فعندما تختار تحريك عضلاتك بعد الأكل مباشرة، أنت لا تمارس الرياضة بالمعنى التقليدي، بل أنت تعمل كمهندس طاقة يمنع حدوث الإجهاد التأكسدي داخل خلاياك. أنت ببساطة تفتح مسارات الحرق لتمتص ذلك الوقود الفائض وتوجهه نحو الميتوكوندريا في الوقت الذي تحتاجه فيه فعلاً، بدلاً من تركه يغرق خلاياك وهي في حالة خمول. هذا الفصل هو بمثابة طوق نجاة لكل من يشعر بالثقل من قيود الحميات الصارمة، فهو يمنحك الحل في 10 دقائق فقط من النشاط الخفيف، كفيلة بتسطيح منحنى الجلوكوز وحمايتك من ذلك الانهيار الجسدي الذي يلي الوجبات الكبيرة، ليبقى ذهنك حاداً وطاقتك متقدة طوال ساعات يومك. والآن، بعد أن اكتملت لدينا قطع الأحجية، من الترتيب الذكي لدرع الخل للإفطار المالح وصولاً لقوة العضلات، كيف نجمع كل هذه الأسلحة في نظام واحد بسيط لا يشكل عبئاً علينا؟ في الفصل السادس والأخير سنرسم معاً خارطة الطريق العملية، بروتوكول ال4 أسابيع الذي سيحول هذه المعلومات إلى عادات محفورة في كيمياء جسدك، لنشهد معاً التحول الجذري في صفاء بشرتك، ثبات وزنك، وتدفق طاقتك بلا انقطاع. استعدوا للخلاصة التي ستجعل منكم سادة قراراتكم الصحية. الفصل السادس: بروتوكول التحول. كيف تروض وحش الجلوكوز في 4 أسابيع؟ الآن، وبعد أن أبحرنا في أعماق الكيمياء الحيوية وفهمنا أسرار الألياف والخل والإفطار المالح وقوة العضلات، نصل إلى المحطة الأهم: كيف نحول هذه المعرفة من مجرد معلومات عابرة إلى نمط حياة لا يتطلب منك مجهوداً ذهنياً. إن القوة الحقيقية لكتاب ملكة الجلوكوز لا تكمن في نظرياته، بل في بروتوكول ال4 أسابيع الذي صممته الكاتبة ليكون رحلة تدرج ذكية تضمن لجسدك ولجهازك العصبي التكيف دون صدمات أو شعور بالحرمان. نحن لا نطلب منك تغيير كل شيء في ليلة وضحاها، بل ندعوك لتجربة هندسة العادات، حيث تبدأ في الأسبوع الأول بتغيير واحد فقط، وهو الإفطار المالح، لتراقب كيف سيتوقف دماغك عن طلب السكريات عند الظهيرة. وفي الأسبوع الثاني تضيف درع الخل قبل وجبتك الرئيسية. وفي الثالث تبدأ بتطبيق ترتيب الأكل، وصولاً للأسبوع الرابع الذي تدخل فيه حيلة الحركة بعد الوجبات. هذا التدرج هو الجوهر الذي سيجعلك تكتشف أنك لم تعد بحاجة لقوة الإرادة لتقول لا للحلويات، لأن رغبتك فيها ستنطفئ من الداخل نتيجة استقرار سكر دمك. إن ما نهدف إليه في ختام هذا الكتاب هو أن تصبح أنت سيد قرارك الصحي، أن تدرك أن بشرتك التي بدأت تصفو من الحبوب، ووزنك الذي بدأ يتراجع من منطقة الخصر، وطاقتك التي لم تعد تنهار بعد الغداء، كلها نتائج مباشرة لقرارات بسيطة اتخذتها في ترتيب صحنك أو في حركة عضلاتك ل10 دقائق. نحن هنا لا نقدم رجيماً ينتهي بانتهاء الفيديو، بل نقدم لك كتالوج تشغيل جسدك الذي سيبقى معك مدى الحياة. إن التحول الذي ستشهده في صفاء ذهنك وقدرتك على التركيز هي الهدية الحقيقية التي يقدمها لك استقرار الجلوكوز، حيث ستتحرر من ضبابية الدماغ ومن تقلبات المزاج التي كانت تسرق منك أجمل لحظات يومك. تذكر دائماً أن الرحلة نحو الصحة ليست سباقاً،
بل هي سلسلة من الانتصارات الصغيرة التي تتراكم لتصنع واقعاً جديداً. عندما تغلق هذا الفيديو وتبدأ في وجبتك القادمة، تذكر أن لديك الآن الأسلحة العلمية الكافية لترويض وحش الجلوكوز. ابدأ بصحن السلطة. لا تنس ملعقة الخل إذا احتجت إليها. واجعل من حركتك بعد الأكل طقساً للاحتفال بنشاطك. أنت الآن تمتلك الجوهر الذي يجعلك تستمتع بالحياة وبطعامها دون أن تدفع الثمن من صحتك أو شبابك. لقد انتهت صفحات الكتاب، لكن قصتك الجديدة مع جسدك بدأت للتو. قصة عنوانها الاستقرار، وطاقتها هي المعرفة، وهدفها هو أن تعيش بأقصى إمكاناتك الحيوية والذهنية. شكراً لأنك منحت نفسك هذه الفرصة لتتعلم، ونلتقي في رحلة جديدة مع جوهر كتاب آخر يغير حياتك للأفضل. إذا وجدت في هذه الرحلة ما يغير نظرتك لصحتك، فلا تنسى أن تشارك هذا العلم مع من تحب، فالمعرفة هي البذرة الأولى لكل تغيير عظيم. أخبرنا في التعليقات، أي من هذه الحيل ستبدأ بتطبيقها غداً؟ هل هو الإفطار المالح أم درع الخل؟ ننتظر قصص نجاحكم، وإلى لقاء قريب في جوهر جديد.